عاوز ياخد 3 نقاط عشان يستمر في المنافسه. النهارده بيعمل بروفا عشان عنده النادي المغربي تطواني يوم السبت الجاي. النهارده يعني احنا ايه عشان تطلع الصوره دي واحنا نذيع هنشوف ايه الحكايه. حسين وعلى طول غالي بدماغه تنزل الكره لبيتر يلعبها لمؤمن. من هنا مين اللي هيشوط ويفكر؟ لعيبه وحشه قوي قوي. وده مين؟ رزق. ده دلوقتي يبدو ان تعليمات حسن شحاته ما تهاجمش. وادي تريزيجيه على طول، تريزيجيه تتلعبوا معاه كريم مصطفى الطرف الشمال وتمشي كوره بالعرض يطلعها باسم. وادي تريزيجيه ايوه كده هو تعدي كوره، انما تعدي من مودي ويلحقها محمود عزة. بدا القلق على اهو بقول لك يا ساتر، بدا القلق. باركو على طول يلعبها لاحمد علي، واحمد علي العكسيه هناك، وحذاري حذاري 2 سنترافات الراجل ده. ولعب لعبه جت منها ضربه ركنيه للنادي الاهلي تتلعب على طول، وضربه مرمى لنادي المقاولين العرب. كان طالع شريف حسين انت بتلعبني في محزنه وعاوزني اكسب والدنيا كلها في محزنه. هنشوف. وادي تصويبه وعليها طابع المهاري في التمرير، ولكن ينقصها الناحيه الدفاعيه اللي ممكن النهارده زي ما حضرتك شايفين كده يستفيد منها المقاولين العرب من الهجمات المرتده. وادي مؤمن يلعبها لغالي بقلب على طول لرزق، يمشي رزق يمشي رزق، وبعدين يلعبها حلوه قوي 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 قوي. اللي مخليها وحشه شويه انما واقع رزق على الارض. المساحات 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 للنادي المقاولين العرب خلاص اتقفلت. ولا يا بابا اركو يعمل ايه؟ هزا الحته ديت ضربه حره مباشره، وعبد الله السعيد يلعبها تخبط في الحيطه وترد على الملعب على طول. يفتح اللعب الخطر على النادي الاهلي من الحته ديت اللي هي فيها اكتر من واحد. وقت تصويبه وصدى من اكرام عبد الله على طول ماشي الكره تحرك بدون كره حلوه قوي. بيلعبوا على حدود المنطقه كويس. وادي لعبه حلوه قوي قوي لكن اتحسبت ضربه ركنيه صح، ولكن ما فيش يعني عنصر اللي بيخلص. ادي بيتر وضربه ركنيه مره اخرى لنادي الاهلي. فرق كتير مع النادي الاهلي في الحته دي. تتلعب ضربه ركنيه وتنزل وعاوز يصوب، وانما الله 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 والحظ. وادي بيتر بيقول لي انا هو موجود، انا بس كنت اخد فرص كتير. النادي الاهلي مستحوذ وبيصل وبيعمل اللي هو عاوزه، وبيتر وسوء حظ كبير جدا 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 للنادي الاهلي. انما الواد مؤمن هو اللي عامل الدوشه دي كلها، هو اللي بيرقص وهو اللي بيمرر. ساعات تروح لتريزيجيه متاخر شويه بلغه العربيات. لو فاق شويه تريزيجيه في الكرات هناك، ده باسم اللي راح هناك تقريبا، باسم اللي راح هناك وهاني اللي بقى مكان باسم. وتصويبه وضربه مرمى. تتلعب الكوره وبنلعب في الدقيقه الاولى من الوقت البدل الضائع. حذاري حذاري حذاري. وادي تغطيه حلوه قوي قوي. وتروح الكره هتاخد هيشوط بيوسع الله، انما تخبط في دفاع النادي المقاولين العرب المتكتل. ويصفر الحكم محمد الحنفي بانتهاء الشوط الاول بتعادل النادي الاهلي مع المقاولين العرب بدون هدف. اعزائي مشاهدي قناه النيل الرياضه، كان معكم معلق رياضي محمود بكر، واترككم للاستوديو التحليلي بقياده الكابتن خالد لطيف والكابتن محمد صلاح والكابتن خالد بيبو. فالى هناك. باك شمال وهاني باك يمين. وادي التغيير الثاني للنادي الاهلي. ورينا يا عم اللوحه. هيطلع رقم 16 من النادي بيتر. هو بيتر طلع اكبر غلط. بيتر طلع ونزل وليد سليمان. واحد يقول لي ليه اكبر غلط؟ اقول له الراجل كل ما يجي يتكيف على اللعب ما يلعبش بقى كتيره في نص الملعب. هتضطر تطلع مؤمن زكريا راس حربه وهو مش راس حربه. هنشوف بقى ايه التغيير اللي عمله مستر جريم. حسام عبد العال يلعبها عكسيه هناك، انما فين؟ ضربه مرمى على طول. تتلعب الكره عاليه عاليه عاليه، وخناقه كده على الكره تنتهي برمي التماس نص ملعب النادي الاهلي قوي هجوميا. هل في رايه صفاره؟ هل في رايه صفاره؟ هنشوف في رايه صفاره وهياخد انذار 100%. كم مره هنا النادي الاهلي يعني ادي كرات عرضيه، انما يعني ما فيش راس حرب حتى. مين يا ترى اللي هيحرز
هدفه في هذا اللقاء، وهل النادي الاهلي ولا المهم تتلعب الكرة أمامية هناك، وحذاري للنادي الأهلي من المساحات الفاضية ومن شعيشع، وتتلعب الكرة على طول أمامية هناك عند باسم تتخطف وتتلعب. شفتوا الهجمات المرتدة بتبقى سريعة ازاي؟ ادي أحمد علي، إنما يلعبها سعد سمير يقطع ويلعبها على طول ناحية تريزيجيه على صدره ينزلها. بدأ المقاولين العرب عنده مساحات فاضيه دلوقتي. النادي الاهلي ما بيستغلش اندفاعات المقاولين العرب. ادي عبد الله السعيد على طول كره حلوه قوي قوي وعلى صدره تريزيجيه ويلعبها عرضيه الله للأثيوبي. يا راجل يا راجل يا عمي لو ضربت دماغك فين دي ملعوبه تنزل لك وانت وليد سليمان. يعني الفزلكه والدنيا كلها. بص حضراتكم دي عاوزه بطن رجل. راجل كوره اسرع كوره في المباراه. ادي تريزيجيه وادي الاثيوبي وهو كسل ياخد خطوه. فرصه هدف قاتل. وبعدين مؤمن الاول بيتر والشوط الثاني وليد سليمان، والكرات العرضيه على طول تتقطع وتنزل وعاوز يرقص وقدامه الجون مفتوح وتخبط مره ثانيه وتفقد قوتها ويمسكها على طول. مهم عماد متعب لسه في البدلاء وضربه حره مباشره تخبط في الحيطه. ما هو بقى انت قاعد في الكابينه هنا في الدقيقه 28 من زمن الشوط الثاني. اما النادي الاهلي لازال متكتلين قدامه زي ما حضرتك شايفين كده. وادي تصويبه الاولانيه حلوه قوي قوي قوي، احلى ما عملها تريزيجيه. بصوا كل زمايله اتمسكوا بعد ايه؟ خلاص كله خد موقعه. وادي احمد علي يعني ايه لعبها بدماغه. تنزل الكره مره ثانيه على حدود المنطقه. عبد الله عاوز يلعبها تنزل. هل هيشوط ولا خاف ولعبها بالعرض خدها من تحت لفوق تخبط وتعلى ويطلعها شعيشع على طول. تمشي الكره تروح هناك بره الملعب او رمي التماس. يا ترى الهدف مين اللي هيجيبه؟ الهدف اللي هيجيبه النادي الاهلي عزيز جدا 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 عزيز جدا. انما ايه مؤمن سليمان هنا بقى السرعه وهم متخلخلين الله. انما فهمها فريد الخطاف في النادي الاهلي حتى الان. وادي تصويبه وضربه مرمى. تتلعب الكوره وتروح لوليد عاوز يرقص ياخده على جوه وخده على جوه. انما خلاص حفظوا لعبته هناك حلوه قوي عند شاشع. والعكسيه هناك شفتوا السرعه. شفنا ما لحق نفسه. بصوا اتضرب نص ملعب النادي الاهلي. وادي ترقيصه اهي وماشي الراجل هيديها له بينيه هيديها له ماليه وهدف. لسه بقول لحضراتكم 35. بصوا من الكوره اهي بيلعبوا على ديم الصبح. ودخل الراجل لسه مغيره حسن شحاته محمد سالم وحط وعرضيه اهو. تتلعب الكوره مره ثانيه وتنزل ولسه هيوقفها تروح وتنزل كرة مرة تانية تتقطع. هذا تتلعب الكرة والكرة هنا راحت 50,000 مرة واترفعت 50,000 مرة. لكن ما فيش حد أبدا يقدر يترجم الرفعات دي. المقاولين العرب في الشوط الأول كانت الأمور كلها اتغيرت. أدي على طول أثيوبي لف الراجل وعمل اللي عليه. إنما محمود عزت وأحمد علي وخلف وشوقي وحسام عبد العال ومن بعديه شعيشع مقفلين مظبوط جدا جدا جدا. وفاول وضربه حره مباشره ادى الفرصه. جه مشى ودخل واتحرك بدون كره حلوه قوي الراجل. ووليد سليمان عاوز بيقول له ضربه جزاء. انما الحنفي قال له لا طبعا وهي لا طبعا. تتلعب الكوره وتنزل وتسقط ناحيه اليمين هناك الاهلي وتخبط في الحيطه وتطلع فوق وتشوط وتخبط. واخيرا يصفر الحكم محمد وانصاف الثواني وتتلعب الضربه الحره المباشره. ويصفر اخيرا الحكم الكفء محمد حنفي بانتهاء الشوط الثاني والمباراه بمفاجاه من العيار الكبير جدا بفوز المقاولين العرب على النادي الاهلي بهدف لمحمد سالم احرزه في الدقيقه 35 من زمن الشوط الثاني عشان يرتفع رصيد النادي المقاولين العرب الى 39 نقطه وتوقف رصيد الاهلي عن 46 نقطه.